عن طريق سامي كانت اذنك. تفضل تفضل. الاستاذ حسين العباسي قال آن الاوان ان محافظ البنك المركزي يقول الحقيقة حول الاقتصاد تاع البلاد. قال الكلام هذا. تسلم على سي حسين حقيقة. لا، حسين يقول حتى اكثر من هكا. نعرف، ونحب نقول لك اللي هو ما عندنا حتى، ما خبينا حتى شيء، ما عندنا حتى شيء جديد باش نقولوه. انا ما خبيت حتى شيء، كل الارقام الحقيقية قلتها وكتبتها، ولذلك ما عنديش ما اضيفه. انا ما نشكوش في ارقامك سي الشادي. تبقينا ساعات في قراءتك للارقام وتحليلك لها. مرة توحينا بانه ثم صعوبات كبيرة وخطيره، في الفقرة اللي بعدها انا نقرا في الكلمة نتاعك في تقرير نتاع الخرج في جويلية 2013، في الفقرة اللي بعدها تقولوا مع ذلك رانا قادرين وراهو تنبؤات الناس، ثم ترجع في فقره اخرى وتقول راهو معناتها اليوم نقراو فيه في الاتحاد اربكنا شوية معناتها من وجه هكا النص نتاعك، معناتها مرة ثم ضربه بالمملسه وضربه بالقدوم. هذيك الاقتصاد سيدي. يعطيكم الصحة ضيوف.